الاخوان اللي ما دازوش ليهم الارباح ديال ماي الحساب ديالهم عوائد، فراه دازوا الكلشي، ولا ما دازولكش انت راه اكيد انه عندك شي مشكل في عوائد. وبالنسبة للاخوان اللي كيسولوا على الدفعات اللي داز، يعني تسالى الشهر وما وصلتش الدفعات ديال ابريل، فراه الدفعات كلها وصلت نهار 23. وكذلك ما وصلتكش انت راه عندك مشاكل في حساب عوائد، حاول انك ت vérifier ال compte ديالك. والحاجة المهمة اللي بغيت ناكدها لكم الاخوان قبل ما نسالي هذا المقطع، هو ان الحساب عوائد ديالنا مهم اكثر من الصفحة واكثر من دوك الفيديوهات اللي كتحمل، حيت كتضرب تماره، والا ما كانش ال compte ديالك vérifié ما غيوصلوكش الارباح. في البداية الاخوان فاش كنعمروا المعلومات الضريبية ديالنا وكنكاليزيو بالاسم ديالنا الاول والثاني، فهاد المعلومات كاملة خصنا نعمروها على الورق ونخرجوها من ال PC ولا من اي مكتبه ونوقعوها ونردوها على شكل PDF ونرفعوها في حساب ديالنا عوائد. وهكا تيكون ال compte ديالنا vérifié، جميع الدفعات غادي يوصلوك الى $600 كل 23 في الشهر. وإلا عندك اي مشكل دوز عندي للانستغرام وهكا غادي نحلو معاك باذن الله.